Donc, on se rassemble tous les dimanches, c'est très important parce qu'il faut la mobilisation. Malgré on a fait بزاف mais بصح c'est la qualité. C'est plus important parce que les rassemblements هادو اللي راهم في l'Europe وفي l'étranger عندهم يمبورتي اتونسيون تشوفوا روحكم زعما في قله ما فو با تحقروا روحكم ولا باسكو لو بوت تاع لي موبيليزاسيون في l'étranger c'est justement كيش يقولوا on est en train de taper sur les fondements تاع l'état profond تاع الدوله العميقه باسكو حنا كان رانا نتخرجوا هكا اون جون نجيب لكم ربي ما كنت تجينا راكم تجينوا والحراك في الجزائر سي تري امبورطون كو او يخرج اون نومبر باسكو هاد الجمعه بون كاين الدوله بالالكتروني قال لك على جال 5 جويي كما قالوا لنا الضربه تاع 8 مارس باسكو 8 مارس سيتي اون مانيفيستاسيون وكان ريكورد نو 8 مارس pas le 8 mars 45 c'est la fête des femmes le 8 mars parce que c'est ça à chaque fois ils nous trouvent des excuses باللي كون فوا كل ما يكون النومبر يقول لك تما كاين اون اوتر كوز كو اللي خرج عليه الحراك حنا لو بوت يفو نكملوا كيما خرجنا البريمي جور هذا هو لو بوت فو با ساريتي على الدرابو ولا على دخلوا فلان ولا ما دخلوش فلان للحبس حنا بون اون فوا كنا اتان نوتر اوبجيكتيف كما اون فا سورتي نو كونت با de souci dans le cadre de la loi اطار قانوني ماشي اطار ما خرجوش على القانون دوكا كاين دي سين بوزيتيف باللي البوفوار راه بلاصه راهو يريكولي سي فري راهو يقمع كاينين بارتي راه يقمع سي با تو كاع النظام راه يقمع كاين بارتي تاع النظام ونا دي زيكو ونا دي زانفورماسيون كاين جماعه كبيره الله يبارك تحب البلاد راهي لداخل وحررها الشعب دون تو لي نيفو دون تو لي سيكتور في لارمي في لا جوندارموري في لا بوليس في الادارات كاين جماعه حررها الشعب وراهم لداخل راهم يخدموا خدمه بصح وشنو فو با نتقلقوا حنا واش كاين كي نو دوموند لا موبيليزاسيون لازم الحراك يقعد انتاكت وفو با كيما الضربه تاع الدرابو ولا سي با غراف فو با ساريتي في الحكايه تاع الدرابو ولا باغ اكزومبل دخلوا بورقعه دخلوا للحبس سي انجوست لي جون تروف سا سي انجوست ميم انا جو تروف سي انجوست مي بصح فو با كون ساريت لا ما خرجناش على جال بورقعه ولا على جال الدرابو ولا على جال فلان ولا على فلان خرجنا بور تشونجي لو لوجيسيال حنا يتبدلوا الناس صح حنا حبينا نبدلوا المنظومه لو لوجيسيال هو اللي لازم يتبدل قاعد لو ميم 62 سي توجور لو ميم كاين صار ريزيست بيان سور العصابه راهي كيما يقولوا شويه على الرموز بون سي با غراس قايد صالح دي با سا غراس قايد صالح باسكو كيش يقولوا بالسيف عليه il n'avait pas le choix exactement راهو surtout quand on voit la frontière الهامل avec ses enfants ça c'est pas شي حاجه كيما يقولوا انودا parce que c'est très important j'ai des interventions les قمي انا سامحوني سون دوسي الحق التفتيش ايوي شعليه حنا ليسونسيال والله يروح كلشي ما غير يتبدل والله غير ولا تفكروا ربي مي والله يروح كلشي ما يتبدل على الامارات الجزائر كبيره على الامارات رومي لون ديستوار كيما يقولوا وكاين ثاني كثير زوج بيانتو يفوق هذول بلوز غادي يفتحوا الملفات تاع التسعينات هذا واش سموه بيانتو خلاص كيما بن اسمه بدوي وبن صالح هذوك صافي براتيكمون سون فيني قايد صالح يطيح بدوي يطيح له لو بوست تاعو تاع بس نتفضل واش يبقى له لو بوست تاع ليطا ماجور شحال ليطا ماجور يتبقى عليه قانون عسكري وتكيبقى له البوست تاع ليطا ماجور هذاك البوست هذاك يتبقى عليه الكود ميليتير سيتادير يروح للتقاعد هو والشيبوخات اللي راهم معاه في الاركان باسكو انا بيان سور حنا اون فيكو كاع التلاعبات تاع الريجيم تاعنا من صغرنا ما نامنوش باش ولنا بروبليم تاع ثقه تاع كونفيونس ليش الشعب راهو ينادي قالوا بلي ما كاينش ثقه معاك مي حنايا نامنوا بلي كاين ناس صلاح كاين ناس يامنوا بهذه البلاد يا خويا في الجيش في العسكر في الدرك في الاداره يحبوا البلاد هذه وشنو غادي نستناو لو مومون بورتان باسكو هذا بينات على الدوله العميقه الدوله العميقه شكون هي الدوله العميقه سي لي زانفلونس ايترونجير ما تنساوش بلي لي زومباساد كاعهم يخدموا دوكا في اون امباساد باريسون سي تاني ديسبيون امباساد شنو فيها كيما يقول الجواسيس وراهم يخدموا باسكو ما تساعدهمش الحراك
ما يساعدهمش وشنو كانوا شايفين فيهم تم مثال تاع البلاد تسمى يفوت دو طون وشنو قلت لك لا كونديسيون نقعدوا موبيليزي ونخرجوا كيما خرجنا لا بروميير فوا ما نحسوش بحكايات تاع درابو ولا مش تاع درابو ولا لا كونتينيو لوبجيكتيف تاعنا سي كوا يتنحاو كاع يتنحاو كاع بيان سور دون ان كادر باين ماشي فوضوي ونربحوهم كاع ان شاء الله في الدوري دونك وسياسيين ثاني ان شاء الله دونك هذا هو الحوار على تاع البارح وصراو فيه اللي ما صراو كذا جو با مطاردي لا دسو باسكو الشعب راه رافضو الشعب قال لك بلي حنايا لا كونديسيون نيميرو 1 باش نبدا ندير الحوار ديجا تبدا تعطي لي دي سين دابيزمون كيفاش دي سين بروميير سين يا خويا اطلاق سراح كاع السجناء السياسيين كيما دارها شادلي كتب النار ديجا وتسرح لي زيكزيلي كيما دار ثاني شادلي. دوزيام شوز تري امبورطون سي فتح المجال الاعلامي الاسباس ميدياتيك لازم يتفتح للشعب وانا نشوفوا غير الشياطين تاعهم راهم يتداولوا عندهم اون بو با كونتونتي كو بالمغاربيه باسكو راهي ابارامون غير المغاربيه اللي راهي ترونسمي ما نعطيش على سيمولوجي تاع الشعب شاك شان عندها اون ايديولوجي دونك بصح دونك اطلاق سراح السياسيين واطلاق كيش يقولوا الاعلام يفتحوا المجال الاعلامي سي تري امبورطون هاد لي دو كونديسيون باش هذا نقدر نبدا نتحاور كيفاش انت تقمع لي في الناس تطلع لي الناس في الحبس وبعد كل مره تحاوروا دونك سا كونديسيون الشعب رفض قال لك حنايا بيان سور قال لك حنا ما نتحاوروش مع لي سامبول الباء بون يان سين بوزيتيف لو دام دي ديسكور تاع هذاك لو مورون بن صالح il y a des signes positifs قال لك حنا نجبدوا روحنا pour la première fois اشوفهم le 22 février تبعوا ليفوليسيون تاع الديسكور تاع لو ريجيم بدا حب يمبوزي لنا 5 موندا بعد حب يمبوزي لنا 4 موندا بعد حب يمبوزي لنا 2 فوا الحوار وامبوزي لنا 2 دات ديليكسيون 2 بريزيدونسيال وكاع هادو نحاو واش ولا يهضر قال لكم روحوا تحاوروا دبروا راسكم حنا خارجين حنا ما ندخلوش روحنا لا حنا لا الجيش لا حنا on vous offre juste la logistique. C'est déjà هنا تعرف بلي يا ريكول نحبوا ننكروا هذا سي ان سين وشنو il faut juste un peu de temps ما نتخلفوش il faut pas se dévier de la vraie cause اللي خرجتنا حنايا سي تغيير المنظومه هذا هو le plus important il faut pas qu'on le perde donc ما نبردوش وقتنا في امور ماشي فيتيليتي دي فاكس دي فيتيليتي مي حاجه اللي تقدر تقسمنا وهذا هو le plus important c'est mon message على كل حال السلام عليكم.